Yo fam، مرحبا بكم في ال Reddit بالدارجة. معكم صوفيا. هذا اول فيديو ليا في ال channel ديالي اللي سميتها Reddit بالدارجة. So نحاول نعرفكم واحد شوية على ال content ديالي او لا شنو هو ان شاء الله ندير في هذه القناه. باغا نشارك معكم واحد ال hobby اللي عزيزه عندي، هي انني نبقى نقرا stories في واحد ال platform سميتها Reddit. Donc هاد ال platform شنو فيها exactly؟ هي بحال ال social media، ولكن موقع اللي غنقدر نقولوا انه صريح بزاف او اكثر او بلا قياس، حيت الناس فيه كيدخلوا باش يشاركوا واحد القصص، واحد المشاكل في واحد المجموعات اللي كيتسموا subreddits. Donc هاد ال subreddits كتلقى subreddits اللي عندهم علاقه بالعلاقات، عندهم اللي كاينين فيها مشاكل عائلية ولا قصص غريبه، تصاور غريبه، تصاور ديال بلايص، تصاور ديال بزاف كي بزاف. يعني هو موقع اللي فيه كل شيء، حاجة غتجيك على بالك غتمشي تقلب عليها تما كتقدر تلقاها. Donc انايا شنو استغليت هذا الموقع؟ علاش؟ حيتاش كنلقى بزاف ديال الناس كيكونوا صريحين فيه بزاف وما كاينينش واحد ال boundaries. Donc بنادم out of control في هذا الموقع، كيشاري بزاف، كيشاري على الحياة ديالو، كيشاري على المشاكل اللي عنده، كيشاري كل شيء، especially في the social media platform. So انايا كيعجبني نقرا these kinds of stories، this kind of drama. at the same time قلت علاش لا ما نشاركش معكم بحال this kind of hobby، حيتاش بزاف ديال الناس كيعجبهم يتصنتوا لهاد القصص ويتصنتوا هما خدامين، ويتصنتوا هما كيقادوا العشاء، ويتصنتوا هما كيقادوا الغدا. وعلاش لا تخليو ليا الكومونتيرات ديالكم الا عجباتكم شي حاجة ولا ما عجباتكمش، وايضا الاراء ديالكم هما اللي اكثر حاجة مهمة بالنسبة ليا، حيت هاد القصص اللي غنبقى نعاود هما قصص واقعيه، قصص ديال الرعب، وبغيتكم نتوما تشاركوا معايا القصص ديالكم، علاش لا، وتقولوا لي الراي ديالكم وكيفاش كتبان لكم هاد القصة من المنظور ديالكم كمغاربه، حيت فعلا هاد القصص اللي غنبقى نعاود هما ماشي ديالنا. ولكن ان شاء الله من هنا لقدام الا بغيتوني نبقى نحط حتى القصص ديال المغاربة او لا اللي كيحطوهم في ال Reddit، راه نقدر نقلب عليهم ونقدر نبوستيهم حتى هما. وعلاش لا الا كان شي واحد فيكم عنده شي قصة ولا في المحيط ديالو سمع بشي قصة حقيقية اللي بغيتوني نعاودها، بارطاجيو معايا. والاهم الاهم هو انني بغيت الاراء ديالكم نشوفهم في les commentaires. وشكرا بزاف، وكنت معكم ال Reddit بالدارجه.